هاي مساء الخير عليكم. هزوا المرة في الأوان، هزوا المرحبا يسوى نقلا غدا كان عرف نتبايك بومان بين إيش بحال أطاس أطاس العسلامة. مرحبا يسوى قيمتي يدي غتوالي مك أين إلى نقول كناكي c'est super، راحة نفسية كما يقولوا. voilà مساء الخير عليكم. في الأول نزول مرحبا يتوان بامكاني كازن اطاس اطاس بغي غادي تبارطاجي كون قيمتي يدي and enjoy with me as I'm happy today to be here in this place with my husband. So we done picnic, we had lunch, we slept here too. So نكسل شي طحلاكي نطس نتا في ال resto هذا كاين نخدم كاين نفطر الدين. so ثورا نقيم شي طاح نحن نسو فنجان القهوة. مرحبا يسوى من كل كاسكو بيدي ديك شمان. أتمنى كنت تعجب ومكانك مرة في الأوان. مرحبا سويني ديك شمان وثن بني أبونان و أم جديد أنا قديما. أتمنى كذا أكني عجبن أد خدمة كاين كنت مدة بين كاز كنت كنت تواري كان كي أشكيت يعجبني طاس طاس تولي ما كان ذكي يلقى راه اسمه هذا كش من ورا شكو مناكي مناكي interdit la swimming et tout. بصح اسم نقولها من لا نقيم الجهة يا كينا كش من ورا شي مشطح وسنت les familles ورا شي مشطح كش من لعبن et tout même si يعني سارسند les plaques بلي interdit. بصح راش خدمنا الراي وقرنص سبقون داك يضيق جمار يزوران وكلي كتزمورا et tout c'est magnifique يشبح. و شكرا يعطيك الصحة يعطيك الصحة ميرسي طاس les familles كلي كل ونشبو مكان قيم سانوك خدمة pique-nique ويبيد الماكلة ويتشاد كاع restaurant كاينة لانت les restos لانت les coffee shop et tout. so c'est magnifique voilà. هاد الحوش يطاح باش توالي مشي طاح عيني لاندا voilà ولي فوق جمهور قيمة يشبح يشبح يشبح. voilà لكن تزاقيت نقيم قلنا نكسل نطس كازيو اكس لي طاس. so يمكن ذاك الصراحة غدا الشيء تحت لكن كسعد عقو أنا كيفيز دكانن صري غير كان غير وجينا لي سميس les familles خدمنا كي هذاك الشيء من ديك السنت والله ما صري غير لكن كنت هذا كي لانت les restos لانت ال coffee shop parking et tout. لكن توالي مثلا سرسند زعما no bikes dogs they are allowed عشان كان والجهة يا كاينة الجهة السيا السيا كاين هذا عندي خدمة climbing. voilà. كاين مازال روح الجهة puisque مبرش مش طاحتو وني بغا ناخذ من climbing و كي intéressé كان تحويس نتحوس كان عندها نقيم voilà. لكن بغا هنا باش نقيم كان نكسر شطح نقيم الجهة سيرة كاينة تصاد شطاح الكازوذان كيف كيف يتصد شطاح. ولكن نبدل دم كان على الجهة كذا هون لانت بزاف ثفاري كاين هنا. نعدي صراحة شطحة كل كافد هذيك الشطحة عقو ومن بعد ندي مع حد نسوي فنجان القهوة. وليت كنشبع خدم الناس وقت تساوي ليتو. شكرا يعطيك الصحة. pre-book online okay، لكن انا اونلاين تبوكي voilà. واحد الحافظ نخدم climbing voilà يقجمر لانت جوار انش إذا هنت غلينتد وقت كي لمست alors إيمان جات نسكن القاعة وندي سنة يقيم في لاسنت حملة قيمة في قجمار حملة الطبلة نلوح الكرسي نلوح حملة كلشي voilà. نشوف كذا زعما انا وقيلا بوكينات بوكيت اونلاين تكتب عند كاينه. الجهة كي parking car هذا هو اللي مثلها coffee shop كي كذا. واحد هو الزوج العزيز نشرب قهوة هنا la facilité لو كانت القهوة سيدة كنا ساعة les toilettes toilettes بيبيسان مثلا ايس كريم. ساي coffee shop هنا take away take away نا order. نريد غلقنا في 6 6 o'clock déjà جماعة déjà جماعة جماعة déjà صافي كاين هي كي قصحت. voilà Land Rover shop هذا كي تخدم هنايا ما مطويني بغانا بيها. okay هيا yes. Are they closing now? Are they closing for booking? Yes, yeah. So our last booking is normally at 3 o'clock. You do it just online or? So you can book online. You can also book in person. We recommend that you book online just so that you can secure your slot for the day. Okay. We do get quite busy at the moment with it being summer holidays. The age for the climbing? So we have Our lowest one is called Treetop Adventure. For that one, we recommend it for under sixes. And then if you're above the age of 6, we recommend the next one up, which is Treetop Adventure Plus. And then Treetop Challenge, it's our adult course. You can do it if you're above the age of 10 and meet the height requirements. But you need an adult to go up with you unless you're above the age of 16. All right. The lowest price? Lowest price is for the Nets Adventure, which is like an outdoor trampoline style soft play area. That one costs $24.95 24. Per person for 2 hours. And in terms of high ropes, the cheapest one is the Treetop Adventure, so the under sixes one, and that one is $26.95 for an hour. All right. Yeah. Okay. Thank you. That's okay. Take care. You're welcome. Okay. يعجز كده وغير عشان كان. So quite, it's good for kids, and the price is not expensive. Yeah. That's adventure. داكي mini land land صافي for adult, land for kids. C'est ça. Bon. ويكيو كتكشم غورسن تكشم yes كتكشم booking إلا وين كنيات إلا وين يدوني كوسونيتو نلعبن. Voilà, عند ساتين ثيني سفلى هذا كيف العضل تلاقوا عنا الصحة سويسي خدمة ولي صحة ماشي ولي ساعنا العظام نفس شوية كان نقدر تجي هيك. It's nice. Yeah. ماما بصي كاينة. Hello. Hi, hi, Villa. Welcome. Wow, it's lovely. Ah, it's fun. I like it. Look. This is nice adventure for the kids. I like it. Wow. Ah là, c'est très bien. كده هذا شنو كنا ندبر هذاكي صحيح هذا دس ناس group باش هذا enjoying the match. جي هيك لهون check it out. Yes. وفاد بريد أنا بريد يا بريد هذا علينا طافة. تك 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 تك. حملة تستعذق هكي. Where are you? الياس أقلك park، راني في ال park، راني في ال park نحوس. واسمو كيما يقولوا تمدم بوامان، تمدم بوامان تمشطوح. راني في قدام في big garden كبير، jardin كبير فيه شوية تاع الماء هكذا، وكاين الجهة وين يلعبوا دراري et tout. خرجنا برك باش نحوسو شوية. هيا حليت ال live. Bless you, thank you. I am scared. No one. لا لا لا، معمر بالناس، ها les familles et tout. لا لا، ها مرا تمشي وحدها، ماشي غير انا. لا كاين الناس هنا. شغل الجهة هذيك وين يلعبوا الدراري الصغار يديروا climbing. وانا زوجي العزيز هو اللي كيستنى فيا، خليته راقد، انا رقدت شويه. شوفوا هادي كاع كاين، هاي la بلاصه هي. لا لا ماشي في فرنسا، بلا فرنسا وليت راني في هنا في لندن، راني في لندن. كي نحي الصوت أتكلم مع زوجي وبعد ذلك سأقطع ال live. أنا في واسمو الزوجة في holiday. هيا تهلاو في روحتكم. أنا وليت إلى زوجي العزيز. نسوي نقدر نسن لا نمدنا ماروكين الناس بزاف. Thanks God for now. You happy holiday. Thank you. Thank you. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. بلاصة ال pique-nique، pique-nique النجمة صح. Non انا ماشي تاع piscine هذا، لا لا، ما كاش، ماشي بلاصة هذه، ماشي بلاصة هذه. جيبوا راكن. كاين بزاف الناس هنا. So you pick the one of each and the rest go back. The other two are in the I forgot what I said. أزول، أزول أزول. أنا وحدي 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 وحدي، راح زوج العزيز. Voilà، لاباس علي، لاباس عليكم؟ Ça va؟ مرحبا بكم كاع، شكرا اللي زارني، شكرا على اللايك الثاني. شوفوا هذه لندن دوكا هذا العام، شوفوا كل شيء ما كاش حشيش، ما كاش grass، هذا كاع كلشي dry. كيف يقولوا dry بالعربية؟ اي والله نسيت. Blue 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 blue. نسيت ربي والله رحت لي الكلمة هذيك بالعربية، كيف تقول باللي الحشيش يقور، الحشيش يقور، يقور الحشيش. هاي البلا بما الجهة هذه اللي باركيت، الجهة تاع أخرى، الجهة هذيك. والله تسوق شكون الجهة يا كاين. شكون ساكنة سينا؟ okay، تاكا نسيت. هكذا نخليكم على خير، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. شكرا جزيلا على المشاركة في الحفل تاعي. شكرا، ميرسي، صحيت.